عسلامة ناس كل. في الفيديو هذا باش نخدمو نوسيون دي كومبوزون كيما نعرفو الانجولار الهيرارشي نتاعو سو فورم كومبوزون. باش نخدمو في الفيديو هذا لي زانتربولاسيون لي فاريابل دي ريفيرونس دي تمبليت ايفنت باندينغ. دونك اول حاجة هذا البروجي نتاعنا. باش نلانسيو البروجي نعملو فيو تيرمينال. ديجا فما ان تيرمينال انتيغري في وسط الفيجوال ستوديو كود ng serve normalement open. دونك هذه الابليكاسيون تاعنا جوست فيها ويلكم تو فيرست اب. دونك نمشيو لل src اب كومبوننت، نلقاو الكود هذاك فسخوه نخليو كان روتر اوتلت باش نصنعو كومبوزون. جوست لنا اكوتي لنا حلينا ان تيرمينال للنود باش لانسينا بيه البروجي، نزيدو ان تيرمينال اخر باش نصنعو بيه كومبوزون. كيفاش نصنعو كومبوزون؟ ng g c generate g و c component وتسمي اسم الكومبوزون par exemple area. فوالا اش عمل توا؟ صنعلنا دوسي فيه area component html area component scss area component spec.ts area component.ts 4 fichiers. دونك نحبو في الاب كومبوننت نعيطو للكومبوزون هذاك. قلنا كيما قلنا الانجولار بازي على الهيرارشي نتاع لي كومبوزون. دونك نجمو نقسمو الخدمة تاعنا سو فورم دي كومبوزون. الكومبوزون برينسيبال هو app.component.html، نجمو نخدمو عليه ونجمو باش ننظمو الخدمة نخدمو في الاريا كومبوننت. وكيفاش نعيطولو الكومبوزون؟ نمشيو للاب component.ts selector ونعيطولو في الكومبوزون برينسيبال. نزيد نقدمو نصنعو ان input text سميوه name ب ونصنعو button calculer cercle. توا كيفاش نريكوبيريو من الانبوت الفالور نتاعها؟ فما حاجة اسمها variable de référence، نعملو دياز name وفي البوتون فما كي باش نخدمو لاكسيون على البوتون باش كي نكليكي على البوتون يمشي للميثود كيما نقولو calculer.
واش نعملو نمشيو للنيم هذيا name.value باهي. توا الميثود هذه وين باش نخدموها في ال area component.ts. هنشوف واش فيها ال component.ts. فيها الكونستركتور وفيها ال ng on init. ال ng on init هي ميثود تتخدم في الشارجمون تاع الباج. باهي نعيطو احنا للميثود نتاعنا calculer نجربو نعملو console.log name. كي باش نكتبو pip نعملو inspecter فوالا امين فوالا 1 2 3 فوالا. هذه ميثود من لي ميثود اللي نجمو نعملو بيهم ريكوبيراسيون تاع الدوني. نحبو مثلا نخدمو الكالكول ونافيشيوه في الاريا كومبوننت html. دونك خنبدلو الاسم تبدا واضحة. نبدلو هذه نمبر بويسكو باش نعديو اللي نجمو نفسخوها. داتا كالكولي سيركل. دونك احنا سيركل كيفاش يصير الكالكول نتاعو. الكالكول نتاع سيركل نصنعو فاريابل نخبيو فيها ريزولتا دو تيب نمبر ولنا نعملو this.raise. ديما اي فاريابل جلوبال نعيطولها this point. دونك داتا فوا داتا فوا 3.14 اللي هي البي. دونك نعملو return فصفة هذيا. دونك الفاريابل مخبية في الرأس. كيفاش نافيشيوها لنا؟ الافيشاج في الانجولار يصير بدو اكولات. كي تعمل تحل دو اكولات ريز تسكر دو اكولات نعطيو كات فوالا يحسب لك ويافيشي لك. حاجة باهية في الانجولار ما غير ما ترفرشي الباج. نعاود نكتب 23 يعطيني الفالور 2 fois 2 fois 3,14 voilà. span pour la valeur اللي هي data le résultat est res. donc باش يعمل لنا data.value كي نعطيه 2 باش يعمل pour la valeur 2 le résultat est. نعطيه 3 pour la valeur 3 la valeur le résultat est. نجم نكونو نعملو هكا بيير به